بيي بيي. يا سلام على الرغوة ما أزكاها. سلام على الرغوة ما أزكاها. أنا فعليا بدي أنسى كل الليمونادات اللي عملتها قبل هيك ما عدا لبنان عشان بحبها كثير. فعليا بدي أنسى كل الليمونادات اللي عملناها قبل هيك إلا لبنان، لأنه أنا من لبنان. ولكن هذه أطيب إشي ممكن تشربوه في فصل الربيع. لكن هيدي أطيب إشي ممكن تشربوه فصل الربيع. وبنقول بسم الله. روح انتعشت. روح انتعشت. ليموناضة بالاسباني يعني ليموناضة. ليموناضة بالعربي هي نفسها. اثنين مكون. اثنين مكون بيعطيني اطيب ليموناضة في التاريخ جربتها. بيعطينا اطيب ليموناضة بالتاريخ جربناها. بدي ليمون اخضر 4 حبات كبار او 6 من الصغار. بدنا ليمون 4 حبات كبار او 6 صغار. واختياري الليمونه صفراء. اختياري الليمونه الصفراء. حاول قدر الامكان اخذ من الابيض لانه هو اللي فيه المرارة. قدر الامكان ناخذ الابيض لانه فيه المرارة. بقصها نص وكمان نص. بقصها نص وكمان نص. الليمونه الصفراء باخذ بس القشر. الصفراء بناخذ بس القشر تبعها. بحط اصبعي هيك. اصبعه هيك. وبلف. وبلف. الليمون فيه زيت الليمون. الليمون فيه زيت الليمون. بجيب الخلاط بنزل فيه لتر مية. لتر مية. ركزوا في العيارات معايا اول مرة بعدين اعملوا على كيفكم. ركزوا بالعيارات معنا وبعدين اشتغلوا من راسكم. بنزل الليمون والقشر. والقشر. وبنزله في الخلاط. خلوط يا حباب. بصفيه 100%. بصفيه 100%. برجعه على الخلاط. الثاني هو الحليب المكثف، علبة كاملة. المكون الثاني حليب مكثف، علبة كاملة. يجي تقريبا 340 جرام. يجي تقريبا 340 جرام. 100%. نشرب في هادي. نشرب بهادي.